السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان الاكارم، مرحبا بكم في لا فورماسيون ديال كانيكو بي تي. دونك اللوجيسيال اللي يمكننا باش نديرو لي ديمونسيونمون ديال لي انستالاسيون الكتريك. الاخوان، غير باش نفهموا البرنامج ديالنا مزيان وما نغطيو فيه حتى شي اوبسيون وما نساو فيه حتى شي حاجه. انا ارتأيت على اساس غادي نتبعوا يعني المانيال ديتيليزاسيون ديال كانيكو اللي كيتانستالا معاه. ملي كتانستالي كانيكو كيتانستالا معاه لو مانيال ديتيليزاسيون، هو هذا. دونك مانيال ديتيليزاسيون هو هذا كانيكو كيتانستالا ديريكتومون مع اللوجيسيال. دونك الاخوان، هذا هو لو مانيال ديتيليزاسيون ديال كانيكو. راه عندكم يعني بويسكو انستاليتيو 5.3 راه يتانستالا معاه. دونك حنا نحاولوا نتبعوا السومير ديال المانيال. كيفاش الاخوان؟ بحال دابا عندنا هاد لابارتي مثلا، نبداو من الاول. طبعا عندنا هاد لابارتي كونطخ هاد ليسونس، حنا اصلا غير شافرين اللوجيسيال، ما عندنا ما نديرو بهاد لابارتي. لانستالاسيون ديجا انستاليناه. دونك نبداو من هنا. فوالا الانترفاس دو كانيكو بي تي. دونك الاخوان نبداو بحال هكا، نبداو مثلا في هاد الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنديرو فيه بريزونطاسيون دو لانترفاس كانيكو بي تي بلس مثلا لي منيو. Et après ندوزو الفيديو الماجي مثلا نديرو ان شاء الله لي بوطون لي فونكسيون دو ريشيرش. من بعدو كل مره غادي نديرو جوج مثلا. من بعدو غادي نشوفو لا بارتي كرياسيون دو سورس، لي تيب دو سورس داليمونطاسيون، ديفينيسيون دو سورس دون كانيكو بي تي. غادي نشوفو روبريك با روبريك، يعني نتبعو غادي ايطاب با ايطاب بحال هكا. ما غادي نزقلو حتى شي اوبسيون، ما نزقلو حتى شي حاجه، يعني غادي نفهموه كامل كاع لي زوبسيون. من بعد نديرو لونفيلار جينيرال، اوتي ديال اونفيلار طابلو، اوتي طابلور، سيزي اي كالكول ديتايي دان سيركوي، بريفيرونس لي زوبسيون دو كالكول، لا بارتي سيليكتيفيتي غادي نديرو فيها هادي ان اكزومبل ريال ديال لا سيليكتيفيتي، لا بارتي شيماتيك، حتى لي زامبريسيون، حتى ليكسبور و لامبور. يعني الاخوان بحال هكا كيبان لي انا ما غادي نزقل حتى شي حاجه، سينو الا بقينا كنديرو فيديوهات في العشوائيه غادي نقدروا نساو شي حاجه. وانا بغيت هاد لا فورماسيون تكون كومبلي وشامله باش كلشي يفهم. غير الله يجزيكم بخير، عاونونا غير بالبارطاج، الله يجزيكم بخير. حنت بحال هاد لا فورماسيون صعيب تلقاها واخا تخلصها. كاين اللي كيديروا دي فورماسيون ما يتعمقش معاك وما غاديش يوريك داكشي الشامل، زعما ما يوريكش داكشي كامل. لهذا الله يجزيكم بخير. لا فورماسيون بارطاجيوها، الله يكثر خيركم الا ما بارطاجيو هذا الخير مع الناس ومع الاصدقاء ديالكم ومع اي واحد وفي كاع لي جروب. على العموم كيف قلنا اليوم ان شاء الله غادي نبداو بهاد الفقره هذه، نساليو الانترفاس دو كانيكو بي تي، ندوزو للكرياسيون سورس ونتمو غادي بحال هكا تنساليو ان شاء الله كلشي. على العموم اليوم نبداو بالبريزونطاسيون دو الانترفاس كانيكو بي تي بلس لي مين. فوالا الاخوان، هذا هو الانترفاس ديال كانيكو بي تي. دونك الانترفاس ديال كانيكو بي تي كيشبه كاع لي زانترفاس ديال لي لوجيسيال تقريبا اللي كيخدموا في لونفيرونمون ديال ويندوز. دونك فيه هنايا لا بارتي موني، فيه 9 ديال لي موني. كانيكو بي تي فيه 9 ديال لي موني. فيه هنا لا بارتي بوطون ديال لي بوطون ديريكت باش نديرو باش نديكلونشيو اون اوبسيون. هاد لي بوطون اللي كاينين هنا في الاصل راه هما كاينين في هاد لا باغ دو موني. باغ اكزومبل هنايا عندي كرياسيون، هنايا سورس نورمال، كرياسيون سورس نورمال، ولا هنا سورس سوكور. الا جيت لهنا لا بارتي سورس راه غادي نلقاهم هنا سورس نورمال، هنا سورس سوكور. اون فيت كاع هاد لي بوطون اللي كاينين هنا راه كاينين في لا بارتي موني. فهاد لي بوطون كاين عاوتاني عندنا لا بارتي ديال هنا عندنا لي بوطون ديال اكتيفون لي 3 اوتي دو سيزي ديال لي سيركوي. دونك ملي كتبغي تدير مثلا هنا لي سيركوي ديالك، ملي كتبغي تبدا في لي كالكول عندك ثلاثه ديال الحالات باش دير لي سيركوي ديالك. سواء كتخدم بلا بارتي طابلور، يعني تكليكي هنا على طابلور وكتبرك تعمر في لي سيركوي ديالك اللي باغي تكالكيليهم سو فورما ديال طابلو، يعني كتخدم بطابلو. كاين عندنا اونيفيلار طابلو، يعني كتخدم بهاد الانترفاس، يعني كدير الكالكول ديالك بونيفيلار طابلو. سواء كتخدم بلا بهاد اونيفيلار جينيرال، يعني كليكيتي هنا اونيفيلار جينيرال كتخدم بهاد الانترفاس هذا. وهما راه بحال كيديروا نفس الكالكول، غير كل واحد وفين كيرتاح. دونك غير كل واحد وفين كيعجبو يدير الكالكول ديالو صافي. المهم انا بيرسونيلمون الاغلبيه ديال الناس كيخدموا هنا في اونيفيلار طابلور، انت هي مزيانه ونعرفوا علاش، وغادي نديروا دي زيكزامبل ان شاء الله. هنا عندنا هاد لا بارتي هادي كتسمى لاربر دو لافير،
دونك هنا l'arbre de l'affaire qui contient les informations relatives l'affaire اللي انت خدام فيها مثلا مثلا يلا كريت غير واحد ترانسفورماتور واحد سورس وكاين هنا غير تي جي بي تي. مثلا ملي غادي ندير لي طابلو ديالي هنا لتحت ولي سيركوي ديفيزيونير وغادي نكمل كاع داكشي غيطلع ليا هنا. فوالا يطلع لي انا فهاد l'arbre de l'affaire. وكاين عاوتاني ممكن نموديفي لانديس دو ريفيزيون شيما ديجا انكس دوكيمون انكس امبرسيون في دو كونستركتور اللي شفناه في الحصه الاولى. المهم دابا خليونا غير في لا بريزونطاسيون ما نخرجوش عليها. عندنا هذه ليكرون سونترال يعني بور سيزي لي زانفورماسيون ديالك. هذه هي ليكرون سونترال بحال اللي كاينه في اوتوكاد كتكون فيها كيكونوا فيه لي كوموند هنا ولي كوموند الفوق ولي كوموند على الجنب وهنا كتكون عندك ليكرون سونترال باش دير لي زانفورماسيون ديالك. عندنا هاد لابار هاد لابار هادي كيكونوا فيها ريزولطا د كالكول. هاد لابار كتكون هنايا لا بارتي فين كيكون عندك ريزولطا ديال الكالكول كيقول لك واش السيركوي ديالك كونفورم ولا ماشي كونفورم. كيعطيك هنايا المهم حنا غادي نشوفوها من بعد. كيعطيك هنايا لي سيكسيون دو كابل ديالك كيعطيك لا شيت دو طونسيون كيعطيك لي ايكا يعني لي كورون دو كور سيركوي. اون فيت هاد لابار هادي الاخوان غادي نديرو عليها اون فيديو خاص بها باش تفهموها مزيان. دونك كتكون فيها هنايا الريزولطا د كالكول وهنا عندك لا بارتي بيبليوتيك. هاد لابار اللي هنا عندك لتحت فهاد لا بارتي هنايا لتحت كيتسمى لو رابور دو كالكول. اون فيت هاد لا بارتي هادي كتانديكي لك دي زانفورماسيون اللي ممكن يعاونوك دي زانفورماسيون دي سيجيستيون. مثلا تيقول لك مثلا انا درت واحد الكالكول ديالي وهو مثلا راه سي ميو باش ناخذ ان ديجونكتور ديجونكتور بي وانا خديت سي. انا مثلا درت الكالكول ديالي بديجونكتور سي. هنا لتحت يقدر يافيشي لك او ديرها مزيان تاخذ ان ديجونكتور كور بي من الاحسن. مثلا هنا كيكونوا عندك دي رابور دو كالكول مزيانين. هنا في هاد لابارتي هادي دونك هاد لو بوطون كتمكن لك باش تكري دي سيركوي جديد. دونك سيركوي جديد هنا فين كتكري. مثلا انا بغيت نكري واحد السيركوي جديد هنا كنكليكي على هذا مثلا كري ان طابلو. فوالا انا كريت واحد لو سيركوي جديد هنا. دونك هاد لو سيركوي اللي لاحظتوا معايا هذا اللي الفوق كحل وهذا احمر. في كانيكو الا كان عندك هنايا احمر يعني راه فو يعني راه غلط. هنايا في هذه الحاله ماشي غلط غير باقي ما درناش لي زانفورماسيون. كتكليكي عليه نورمالمون دو فوا كتطلع عندك هاد الخانه هادي وكتعمر لي زانفورماسيون. هادشي كاع نشوفوه من بعد. المهم دابا نبقاو في لا بريزونطاسيون. كيبقى عندنا هاد 3 ديال لي شون اللي عندك هنا. هاد 3 ديال لي شون هاد لي 3 ديال لي شون كونتيان لي زانفورماسيون غولاتيف لو سيركوي اللي انت مسيليكسيونيه. شوفوا دابا انا سيليكسيونيت هاد لو سيركوي هذا يعني ترانسفورماتور هاد لا ليزون هادي. هاد لو ترانسفورماتور المهم انا درت شوا دان ترانسفورماتور ديال 500 كافيا. سميتو لا ديستونس ما بين ترانسفورماتور و تي جي بي تي بار ديفو كنت خديتو قبيله هو 10 متر. وهنا كيكون عندك هادي كتكون عندك بحال نقولوا دي زانفورماسيون سيبليمونتير اللي كنكتبهم. دي زانفورماسيون كنقدر نقول انا بلي هذا راه تي جي بي تي ديالي ولا شي حاجه نكتبها هنا ولا المهم دي زانفورماسيون اللي كتكمل بهم انت. الا حطيت الكيرسور ديالي هنا بويسكو باقي ما عمرت حتى شي حاجه على هاد الطابلو هذا باقي ما حطيتش شي زانفورماسيون ديالي هما مازال خاويه يعني لو ميتراج مازال خاويه لا كونسوماسيون خاويه ولي زانفورماسيون حتى هما مازالين خاويين. دونك جو بونس بلي هذا هو اون بتيت بريزونطاسيون على الانترفاس ديال كانيكو. من بعد سالينا هاد لا بريزونطاسيون ديال الانترفاس ندوزو لا بارتي موني. دونك الاخوان لي موني ديال لا بار دو موني ديال كانيكو هي هادي فيها 9 ديال لي موني. وهاد 9 ديال لي موني دائما كيبقاو يعني واخا انت دير الكالكول ديالك باغ ان طابلور يعني دير طابلور ولا دير لوتي اونيفيلير طابلو ولا دير لوتي مثلا اونيفيلير جينيرال توجور هاد لا بار دو موني كتبقى عندك باينه. دونك اول موني عندك هي فيشي. دونك فيشي فيها داكشي اللي عارفينه في كاع اللوجيسيالات تقريبا نوفو اوفغير فيرمي اورجستري سو بلا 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 حتى توصل هنا انفورماسيون سور لافير. مثلا كتكليكي على انفورماسيون سور لافير كتكون فيها هنا كتدخل السميه ديال لافير اللي خدام فيها انت. مثلا خدام في بروجي اكس ولا بروجي ايغريك. هنا عندك لي جينيراليتي البوست نيميرو ديال لافير لانديس لا دات دو كرياسيون. هادشي راه ساهل راه عارفينه في اي بروجي كيكون. هنا لو كليون كتعمر لو كليون اللي عندك هنا. هنا عندك ليتود شكون اللي دار ليتود لا سوسيتي لو نون ريسبونسابل سميتو كنيتو
هنايا ميتر دوفغ لورغانيزم دو كونترول ليكسبلواتاسيون لي ستاتيستيك. هنا عندي لا بارتي ايديسيون، راه ايديسيون راه عارفين اش كتكون فيها كوبي كولي سوبريمي عادي. لا بارتي ريشيرش غادي نشوفوها نديرو فيها ان اكزومبل غير حتى هي لا بارتي ريشيرش. هنا عندنا افيشاج. دونك الاخوان هاد لا بارتي افيشاج سوا كتاكتيفي ولا كتكاشي دي زونغل من هادو اللي هضرنا عليهم قبيله. بحال قبيله مثلا هاد لاغبر ديال لافير ما بغيتش نشوفها، انا بغيت ندركها، كنجي الافيشاج هي هادي غراف ريزو كنكليكي عليها فوالا طارت مشات بحال هكا. بغيت افيشيها كنكليكي عليها. مثلا هاد لا بارتي ريزولتا ولا بيبليوتيك كنجي هنا افيشاج بيبليوتيك، هاي نكليك على بيبليوتيك، لاحظوا معايا بيبليوتيك هنا غادي تمشي، هاد البيبليوتيك هادي ما تبقاش. دونك افيشاج بيبليوتيك مشات. افيشاج مثلا رابور دو كالكول اللي كاين لتحت هادي رابور دو كالكول تمشي. بغيت افيشيهم غادي نافيشيهم عادي رابور دو كالكول ها بيبليوتيك. حتى هاد ريزولتا دو كالكول ما بغيتش نشوفها مثلا هنايا غادي ندير ريزولتا دو كالكول وغادي تمشي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا بارتي افيشاج. دونك انا كنافيشي ولا ما كنافيشيش داكشي اللي بغيت. كاينه واحد القضيه اخرى، الا كنت كندير لو سيزي ديالي في ان طابلو، يعني خدام هنا في طابلو، نقدر انا بارفو ما بغيتش نستعمل هادو كاملين، مثلا غوبير ستيل كونتوني هنايا لو نومبر لا كونسوماسيون لونغور، جاني هادشي كثير باش نسيزيه كامل. كندخل هنا الافيشاج، كندخل هنايا افيشاج ماسكي دي كولون فوالا. هنا كان داكشي اللي بغيت نماسكي كنماسكيه، مثلا اللي بغيت في هادو ما بغيتوش يبان كنكورشي هنا ما يبقاش باباه يبان فوالا. دونك هادشي اللي كاين لا باغ دوتي. وهنا عندي لا باغ ديتا. هنا لا بارتي سورس، قلنا لا بارتي سورس كرياسيون دان سورس نورمال او بيان سورس سوكورو فوالا، هما اللي ممكن اكسيدي ليهم من هنا، ولا ممكن ناكسيدي عن طريق الكلافي F3 ولا F2 فوالا F2 F3. دابا ندوزو لا بارتي ديستريبيسيون. دونك هنايا عندي لا بارتي ديستريبيسيون، لاحظوا معايا هنايا انفورماسيون الي غريزي ما عنديش الحق نكليكي عليها. علاش؟ خاصني حتى نبوزيسيوني الكيرسور ديالي في شي طابلو باغ اكزومبل، نكليكي هنا فوالا انا بوزيسيونيت هنا دابا تبان ليا. دونك انفورماسيون كليكي عليها طلع لي لي زانفورماسيون غولاتيف لهاد لو طابلو اللي عندي هنا فوالا. لو سميه ديالو هو تي جي بي تي. ديزينياسيون مازال ما درنا له لا ديزينياسيون لا والو. لا بروتيكسيون ديالو مثلا هاد لانتيغ لي بروتيجي هو ان سي 80 امبير، يعني ان اس 80 امبير الكاليبر ديالو. لا مارك ديالو شنايدر 2009. دونك ASI alimentation sans interruption ديال لي زونديلور. دونك هنا ما عندناش اونديلور حيت اليمونتي ديبوي ان ترانسفورماتور. هنا عندك لي كورون دو كور سيركوي. هنا لي زانتونسيتي ديسپونيبل، يعني لي زانتونسيتي ديالك كوسينوس في. لا بارتي شيماتيك لي تمبيراتور اللي انت خدام فيهم هادو اديفيني حتى هما، اي لي سبيسيفيكاسيون ديال لو سي سي تي بي ديالك. دونك هادشي كاع غادي نشوفوه ان شاء الله. دابا حنا كنديرو غير اون ريبريزونطاسيون. هنا لا بارتي سيركوي. دونك هنا كدير نوفو سيركوي ولا انسيري، ولا هنا عندك لا بارتي كالكول رابيد اوتوماتيك، تكليكي غير على F8 كيتعاود دار الكالكول ديالك كامل. هنا لا بارتي اوتي. دونك هاد اوتي هادي مهمه بزاف غادي نرجعوا ليها من بعد، يعني منين نبغوا نستعملوا اي بار من هادو، يعني اي اوبسيون من هادو غادي نرجعوا ليها. عندك ليكيليبراج جلوبال، يعني انت كتيكيليبري كاع لي فاز اللي عندك في لافير. هنا عندك بيلون دو بويسونس، كدير اون بيلون دو بويسونس، انديس دو ريفيزيون، فغوياج دي فغوياج، لي روبيراج هنايا افاسي روبير ولا تزيد روبير، فيشي دو كونستركسيون اللي كنا شفناه في الحصه الاولى. هنا لا باز دو دوني لي ستيل. هنا كاين كانيكو ديسان واحد لو موديل كيتزاد. هنا عندك البواد دو كالكول اللي فيها لا سيليكتيفيتي، لا بارتي سيليكتيفيتي. غير اخوان دابا انا كنبريزونطي بحال دابا هاد لا بارتي سيليكتيفيتي غادي نديرو فيها فيديو خاص، وغادي نشوفوا لا سيليكتيفيتي في كانيكو. بحال مثلا شنو غنديرو حنا، غادي نتيليشارجيو كاتالوج ديال كانيكو، باردون كاتالوج ديال شنيدر الكتريك وديال لو كرون، وغادي ناخذ جوج ديال ديسجونكتور من الكاتالوج، مثلا ديسجونكتور اون امون و ديسجونكتور اون نافال، وغادي نشوفوا لا سيليكتيفيتي ما بيناتهم في الطابلو، وغادي ناخذ لو ميم ريفيرونس اللي كاين في داك الطابلو وغادي ندخلوه هنا.
بحال دابا هنا ا بي بي انا ندخل شنايدر غندخلو ميم ريفيرونس مثلا ديال شنايدر الكتريك ولا ديال لو غرون ديال داكشي اللي بغيتي ميغلانجيغا ديال ميم ريفيرونس، واحد من الفوق وواحد من التحت، وغادي تشوفوا لا سيليكتيفيتي. بحال مثلا في الطابلو كيقول لك راه لا سيليكتيفيتي توتال، حنا غادي نتيقنوا واش هذيك لا سيليكتيفيتي اللي كاينه بصح في الكاتالوج توتال واش كاينه في اللوجيسيال توتال. في الغالب غادي نلقاوها. المهم غادي نديروا فيها اون فيديو باش نتيقنوا. من بعد شنو قلنا هنا؟ جينا قلنا هنا لا بارتي ديال لا سيليكتيفيتي. هنايا لي بريفيرونس، هنا لي بريفيرونس كتقاد هنايا كتزيد اللوغو ديالك لي روبير اوتوماتيك غادي نخدموا فيه حتى هي ان شاء الله حتى هادي. المهم شنو اللي بقى لينا هي اوبسيون دو كالكول كاتيجوري، هادوك غادي نشوفوهم بالوحده. هنا لا بارتي فونيتر، هاد اون فيت هاد الطابلو هاد ليكرون اللي عندك الوسط تقدر تقسمها على جوج، ديرها اون كاسكاد ولا دير داكشي اللي بغيتي فيها. كيبقى عندك هاد الاخرى ديال علامه الاستفهام هي ديال ليد ابروبو د البي دوكيومونطاسيون، داكشي خاص باللوجيسيال. وما الاخوان هذه كانت اون بتيت بريزونطاسيون على اللوجيسيال ديالنا. دونك في الحصه اللي جايه ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا لي فونكسيون دو ريشيرش اي لورغانيزاسيون دو لا ليست دي ستيل، غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا كرياسيون ديال لي ستيل. المهم نتمنى الحلقه ديال اليوم تكون من الاعجاب ديالكم. الله يجازيكم بخير، تعاونوا معنا بالبارطاج. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.